كما قلت لكم، الجميل في الامر ان جميع الابواب مفتوحه، كاع البيبان مفتوحين. سير اخويا الباب اللي عجبك، هبط اخويا وسير الباب اللي عجبك انت غادي ليه. donc هذا هو الاصل، هذا هو الاصل. القنطره راه خدامه. مرحبا. القنطرة حتى هي خدامه. اللي كان فيها المشكل مع ديك المرة في المنتخب، هي القنطرة خدامه حتى هي، كيخرجوا فيها الناس، راه هي ورايا. وراه هادشي اللي خصو يكون في الملعب. صافي، ملي تيخرج الجمهور حل ليه البيبان، كل واحد يختار الباب اللي بغى يخرج منه، كل واحد يختار الباب اللي بغى يمشي ليه. donc هذا هو الشيء اللي خصو يكون. ها ما كاين والو، zéro شغب، البوليس واقفين في بلايصهم، الجمهور غادي في حالاته. هادشي اللي خصو يكون، هادشي اللي خصو يكون. وكنشكروا الجماهير العسكري على هاد صراحه، على هاد المستوى من الوعي. انا داس باش انه تقريبا الملعب راك السوق، الملعب راه كانت الجمهور، كانت ما عنديش العدد بالضبط ديال الجمهور اللي كان حاضر، ولكن هادشي مزيان.